ارتفعت حصيلة ضحايا الفيضانات والانهيارات الأرضية الناجمة عن هطول الأمطار بغزارة على مناطق جنوب شرقي البرازيل. وقالت السلطات البرازيلية في بيان لها أن حصيلة ضحايا الفيضانات والانهيارات الأرضية الناجمة عن الأمطار وصلت حتى الآن إلى 30 قتيلا و17 مفقودا. وأضافت أنه تم إجلاء 2600 شخص من منازلهم في ولاية ميناس، وذلك بعد أن هطلت الأمطار عليها بغزارة.